انا في تونس، يلا عطيني التحضيرات ديال ال concert بنزرت ان شاء الله، فرحان. اليوم عملنا répétition ياسر محلاه، فما برشا اجواء تستنى فيكم ان شاء الله في بنزرت. فما برشا جو، فما برشا موزيكا تونسيه، فما برشا des musiciens مزيانين على الاخر وتحفونين على الاخر، c'est à voir. موجد لكم واحد ال programme منوع اللي كنتمنى يعجبكم. نستناوكم نهار لحد في بنزرت le 9 باش نعملوا برشا جو كما عملنا احنا جو في البروفا. تنقولوا للناس ديال بنزرت تسناونا. À chaque fois qu'on vient jouer ici, c'est magnifique. Ne ratez pas ce concert وياسر باش تعملوا برشا اجواء. Donc on se retrouve au festival de Bizerte dimanche. نشوفكم ان شاء الله نهار الاحد مهرجان بنزرت، see you.